الحب انك تحب حضن عمرك اصلا ما جربته. هو مبدئيا لحظة ما تحب هتحس ان هو يوم ميلادك، ولحظة ما تشوفه ما بتبقاش عايز اي حاجة منه غير ان انت بس تغرق جوه عينيه، مش عايز حاجة اكتر من حضن الايد اللي بيحسسك ان انت عمرك ما سلمت على اي مخلوق قبله. الحب انك ما تبقاش شايف غيره وانت وسط مليون شخص، وان قلبك يكون معمي بيه قبل عينيك، وانك تجري عليه تحكي له كل حاجة بتحصل في يومك، بتحكي له تفاصيلك كلها وانت مبسوط. الحب روح بتلمسنا. الحب انك مش عايز اي حاجة اكتر من ابتسامة اللي انت بتحبه، الكتف اللي انت بتسند عليه، القلب اللي بيقولك انا مش محتاج منك غيرك. الحب انك تحب حضن عمرك اصلا ما جربته. الحب انه في زعلك من الدنيا حضنك وبيقولك انا معاك، حتى لو مش معاك ولا حتى سامع صوته، بس صوته دايما في ودانك وقت زعلك وضيقتك، وتهدى ويزول زعلك لحظة ما تفكر بس ان كفاية نعمة وجوده في حياتك. الحب ان انت تقول بحبك مش مستني رد، الحب ان انت تقول وحشتني وانت بتقولها علشان عايز تقولها، مش علشان انت مستني رد معين. وريحته، ريحته اللي انت بتحسها حواليك مش مفرقاك، وصوته ودفاه اللي هتحسه مطمنك دايما وبيقولك اوعى تزعل انا وراك عافر علشاني. الحب الحقيقي اللي المسافات بتزوده ما تقللش منه، الحب اللي يكسر المسافات اللي يقرب اكتر بالبعض. الحب الحقيقي ان روح واحدة فيكم ما تنفعش، لازم تكونوا سوا حتى في البعد.